We're back to the video جرح كرامتك first. يا رجل. Yeah. رجال طول بعرض ما عرف يمسك وحدة صغيرة بين ايديه. Two. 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 كيف لازم احكي معك؟ Two. هني كيف بتحب احكي معك؟ Two. على الاقل ما تروح مرجانة من ايديك. Two. Two. مين هي مرجانة؟ Two. البنت اللي رح تتزوجها. مين مرجانة؟ مين زوجها؟ أنا بابا أبا كات. اوه، حماك المستقبلي عم يدق بالوقت المناسب تماما. الو، اهلين يا جميل. ها؟ ما تواخذني جميل، مصيبة ما حلت علي بالفترة هيك، ما صح لي احكي معك ابدا، سامحني. Ninja strike. ايه اجا الغالي، لا تقلق. بنتي مرجانة كيفك؟ اه طبعا طارق كمان كثير متحمس، ما بتتخيل قديش انبسط لما قلت له رح اشوفها. ايه والله يعني تمام لك. Thank you for the إذا هيك خلينا first. نجتمع مع بعض يا رب.